سلام البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس و la vidéo هذه تلقاكم كامل بخير. اليوم جيتكم فيديو جديدة طلبتوها مني بزاف، الذهب اللي ديتو في جهازي، دائما مع تكمله سلسلة الجهاز العروس. اللي راح جديدة في القناة نقول لك مرحبا بك حبيبتي، abonnez la chaîne باش كل ما نحط فيديو جديدة توصلك. اول حاجة بديت لكم بهم حبيباتي سناسل اللي ديتهم معايا. اكيد انه هادو ما كسبتهمش وحدي، عاونتني فيهم ماما. كاين تاع ماما ذهب تاع بكري عطاتهم لي. على بالكم الامهات الجزائريات اول حاجة يكسبوها لولادهم خاصة البنات ذهب، وكي يتزوجوا كل واحد يدي حقه. واول وحده شفتوها معايا سنسله تاع الحجرة بزاف شابه، jamais لا يموت الموديل تاعها. كيما راكم تشوفوا ثقيلة، والحجرة هذيك تاعها ذهب صافي ما فيه داخله حتى حاجة. انا évit يت نشري ذهب اللي فيه العقاقش وكلش باش غدوه من غدوه الواحد يكون عنده ذهب صافي و qualité شابه. وكما قلت لكم شريت انايا الذهب في وقت الغفلة كي كان يدير مليون الغرام. واكيد كاين تاني الذهب تاع ماما، كيما هذه سلسلة تاع ال Cartier، كيما راكم تشوفوا بزاف ثقيلة بزاف خشينه، تلبسيها وحدها في رقبتك كافيه وافيه. هذه تاع ماما اعطاتها لي. وتاني كاين ال cordon، هذا ال cordon تاع ماما وال motif تاع الورده كيما راكم تشوفوا انا اللي زدت شريته parce que ما عجبنيش ال cordon هكا وحده، حبيت نجيب له motif. وتاني تقدري تما كي يكون عندك موديل كيما هذا تقدري تلبسيه ال motif اللي يعجبك. انا جبت الورده كيما راكم تشوفوا، ça va يعني ثقيلة شوية، طيح سوا سوا مع ال cordon هذا. شوفوا شحال جاية شابه. دوكا toute façon كاين الف موديل، بصح les prix على بالكم كارثه، ما تقدروش خلاص تشريو حاجة vraiment خشينه وحاجه مليحة. حاجة رقيقه تجيبيها ب 6 ملايين 7 ملايين في بلاصة هذيك تاع الحجرة اللي جبتها. نشفى هذيك تاع الحجرة شريتها 8 ملايين في الوقت تاعها، بصح دركا تروحي تجيبيها ب 20 مليون كي والو. كاين تاني هاد السلسلة تاع الفراشة، جابها لي بابا نهار اللي جبت الباك ومازالني مستحفظه عليها. دوكا كيما قلت لكم وحده كيما هذه تسقام لكم بزاف غالية. واخر سلسلة نشاركها معاكم هذه تاع القلب، شوفوا les détails تاعها شحال شابين. هذه تاع les jeunes filles، تاع عروسه جديدة تلبسها في الايام الاولى تاع الزواج، يعني تدور بيها في الدار ما تنحيهاش، ما تقدرش تلبس حاجة ثقيلة بزاف كيما انا نحب نلبس هكا في الدار، حاجة اللي تساعدني ماشي حاجة اللي نحسها راهي ثقيلة في رقبتي. هذه شريتها لي وحده كي راحت للحج. كاين بزاف اللي يشريو الذهب كي يروحوا للعمرة ولا الحج. ايا هذيك على بالها بلي راني نجهز، قالت لي ولا راكي ناوية تشري ذهب نجيب لك خير من لهيه. عطيت لها حق 6 ملايين وجابت لي سلسلة هذه. دركا شوفوا الوقت هذا شحال راح تجيب وحده كيما هذه. ومن بين صوالح اللي شريتهم بمنحه البطالة ما جبتهاش كامل، خليتها عام حتى وين قدرت نشري ال bracelet هذايا. شوفوا شحال الشباب و ça va يعني جاب روحو. دوكا زاد طلع في le prix. نهار اللي شريتو 9 ملايين، دركا تلقاوه من 15 وطلع. وكاين تاني البقاط هذا اللي عطاته لي ماما، شوفوا كيفاش داير، ذهب تاع زمان، حاجة ثقيلة حاجة شابه وذهب صافي، ما كانش فيه الخلوطه اللي رانا نشوفوا فيها درك في ذهب تاع اليامات هادو، ونقوشه اللي فيه تاني شابين malgré يعني موديل قديم بصح بشانو. وكاين تاني la gourmette هذه، dommage راهي مكسرة، دوك تشوفوها كيفاش تجي complet، عندها الخواتم تاعها وعندها كيما اليد، دوك تشوفوها. دوكا بقات لي منها غير la gourmette هذه، الخواتم كل وحده وين راحت، تما تاع ماما وعندها زمان وهي معاها. كاين واش راح لها هكا واحد les pièces، دوك تفهموا علاه راحوا لها، parce que هي تجي تلبس كيما هذوك تاع الفضة اللي عندهم خواتم تعمر كامل اليد. دوك تشوفوا معايا كيما هكا، شوفوا هي جاية هكا بالقلوبه معمره، كاين بزاف قلوبه اللي راحوا لها، وكانت لاصقه في هذه la gourmette، ومن بعد عندها الخواتم. شوفوا دركا كيفاه هكا راني ركبتها، درك يا نديها للصيغي ونقول له باش يركبها لي، يا نخبيها هكا كيما يقولوا للزمان. دركا ماما عطاتها لي قالت لي خبيها للزمان، ماشي باش تلبسيها ولا ما تدري وقتاش تسحقيها. انا ما حبيتش نبيعها ما نكذبش عليكم، نخبيها كيما قالت للزمان، sinon نلقى لها حل est-ce que نقدر نسقمها. وتاني عطاتني هذو نحني بهم في الحنة تاعي. على بالكم باللي العروسة كي تحني يحطوا لها اللويزه في يدها. وكاين الخواتم هذوما كامل تاع ماما. شوفوا البنات، دركا ماما كاين واش كسبت لروحها، كاين واش كسبت ليا اختي. عندي اختي وحده، ومن بعد كل وحده تتزوج تعطي لها حقها. كاين واش تشري لها حاجة جديده، كاين واش تمد لها من الذهب القديم. و bien sûr الذهب القديم خير وخير الف على الذهب اللي رانا نشوفوه دركا. عطاتني يعني حقي، وانا زدت شريت شوية كما راكم تشوفوا، ومازال تما اللي جابهم لي راجلي. راح نعت لكم كلش في les vidéos الجايين. واخر حاجة نوريها لكم، هذوما المناقش. هذوما انا شريتهم، شفيت كي كنت نقرا في la fac، شفتو la bourse كي تدخل la bourse، انا jamais لا كليتها. يعني واحد باش يشري حوايج هذوما لازم يدير التاويل، وماشي اي حاجة تروحوا تخسروا فيها دراهمكم. جمعت شوية من la bourse، زادت لي ماما فوقهم، وشريت هذوك المناقش طوال. اما هذوما كانت ماما كي كنا صغار تكسب لنا هكا، كل ما نكبروا، كل ما نجيبوا sixième، BEM، ال bac، تشري لنا حاجة صغيره. وهذوما من بين هذوك اللي شرات لنا وخبيتهم، وان شاء الله نلبسهم لبنتي باش يقعدوا لي souvenir تاع ماما و souvenir كي كنت صغيره. مالا حبيباتي، نكونوا كملنا la vidéo. ولا وصلتوا هنايا ما تنساوش ديروا لي هذاك ال j'aime، خليوا لي تعليق محفز، وان شاء الله اي وحده طاحت عينها على la vidéo ان شاء الله ربي يرزقكم اضعاف هذوما اللي شفتوهم. على بالي بلي راكم كامل مع الجهاز، ربي يقدركم وربي يهنيكم. نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، و bye bye.